كلش راه هنا، راني وجدت كلش، عام تاع خدمة. خير راكي معايا؟ راني معاك هادي، والله ماني هاد الحاجة راني خايفة منها، نكذب عليك انا نعرفه. كيفاش راكي خايفة؟ إيه. عندنا الارض تاع جدودنا، انا درت بحث كبير، رحت للبلاد، جست في البلدية سقسيت، قالوا لنا باللي عندكم تراب كبير، وهو راقد لا براسو يجي يسنينا. باه يقول رانا طمعانين، هذه هي. كيف طمعانين؟ طمعانين في حياته. لا هذا حق مشروع، كاين تراب ندي حقي. هذا كاع على جال وليدك. Bien sûr، ايوا كيف نقعدوا هكذايا ما عندنا والو، هو كل نهار كامل هو برا يبيع هذه يدير هذه، وانا كرهت dégoûté. او كاين تراب كاين الخير كاع يكفينا. انا نقول لك بلي ما راحش يقبل، انا نعرفه. يقبل يدبر راسو، يسني ما يسنيش، انا نروح معاه بعيد هذه المرة. دوكا بديت نعرف صلاحي. وين تروح معاه بعيد هذه؟ وين؟ نروح معاه، نروح دار الشرع. إيه. هاش باب مفتوح، واحد فيكم ما يسع، وش غير الخير وش؟ ما كاين والو، رانا برك. وش سفيان؟ كنت نقصر مع سيرين. غلبكم رمضان، كش مع الاطباق، وكاين الاطباق اليوم. حب العشاء، حب العشاء، كان يهضر على العشاء. يا كرشو ما كرشو، نوض بكري اليوم مشيتي مش مولف تنوض، وش هذا؟ البارح ما بتش، ما لقيتكش، وين كنت؟ لا بت جيت هكذاك شوية ومن بعد رقدت وسحرت شوية. إيه صاحبي، راك قول راك من الظلمة للظلمه، مانيش نشوفك، راك كي الخفاش، تدخل لي الصبح على الاذان، تخرج لي مور المغرب، هذا واش راني نشوف سفيان وليدي، نشوفك في الطابله الله يبارك تفرح ومن بعد فف. لا والله والو، والله غير البارح غير جاتني الفكرة هكذا، قلت انا نشري لك حاجة سبه. نسيت. واش نسيت؟ l'anniversaire تاعك اليوم. ايه حي انك ماني شافي، انا راني العوام الطير والشهور الطير، انتم اللي تشفاو على les anniversaires، انا ماني شافي والو وليدك، ما خليتوا لي حاجة نشفى عليها. انا والله غير ديتو كلش انتم. انا نقول هم اللي عندكم زيد نشفى l'anniversaire يا وليدي، انا حزرا رانا احنا l'anniversaire انت. المهم هو سعى باش نقولوا لك joyeux anniversaire، ودرنا الكادوات وتشوفوا واش شرا لك. واش شرا لي؟ شريت لك هديه باش تروح بها للتراويح الروايح. ها وريت راش. لا شابه شابه شابه. Oui. ايه غالية هذيك، بصح شوية شغل تبان تاع بكري تاع جدود هذه. Bien sûr. هي خادمه خادمه الفكرة تاعها. Oui سيدي جبتهاش من الحانوت. Bien sûr الحانوت تما منين. والله غير راهو شاطر. واش ثاني؟ وهذا تليفون voilà جديد. Bien sûr، بس مرة كي نعيط لك نلقاو ماشي هذاك الصغير هذاك. ليش صغير؟ انا عندي واحد كيما تاعك ما فهمتش هذه المناسبة، يعني منين جاوك الله يبارك تاع انت اخويا اسمح لي. فكرت عيش الهدايا تاعك هدايا مور اختها، وهذه قمتها تلبسها شو اذا ما جاتش شا تديها انت. ايه كي العادة. ايه الا ما جاتش تديها انت باينة. ما تشري لي عندك غير القشه ما تلبس، قال لي ولا ما جاتش يديها هو. تسمى انت دائما لازق لازق هذا القشابيه، واني خايف كالشيخ راك ما المسطول. لا هو حلال، رانا رمضان. يا رمضان كيما تو حق ربي ما تتامن انت. قسما عظما من غير انا جبتها normal شريتها، واش بيك؟ يا والله وتخرج يدك خضرا انت منك سفيان وليدي، لا اله الا الله محمد رسول الله، تاع عمرك. المهم انت درت لي هذه واش تحوس المقابل من عندي انا؟ والله غير يا الشيخ غير عندي عام وانايا نفركت هكذاك، عباك بلي رحت للبلاد. ايه لقيتهم يقسموا في التراب. شو من تراب؟ في البلاد تاع جبانه. لا جبل كاع قسموه، ومن بعد قالوا لي carrière ولا واش؟ ماشي carrière، تراب فيه شجر فيه يزرعوا، ومن بعد قالوا لي باباك هاي بلاصتو وتاع جدودكم الفوق، على ما تجوش تدوه. واش ندو؟ ندو حقنا. انا يوم بعد واش دخلك في التراب تاع جدود؟ واش دخلك يا سيدي ليه انا مت ولا؟ واش دخلك تروح اي ما فهمتش ليه تروح انت تبحث لي عندي ولاد عمي والدنيا، واش دخلك في الحكاية تاع هذه دوك يرحم والديك؟ هاك شفت كيفاش نعرفك، عمرك دير حاجة من راسك. بصح يعني الشيخ هم كاين رسم داو déjà داو منه وحنا رانا راقدين هنايا. ها نوري لك ها ولا انت ما على بالكش، انا راني جبت كاع الكوارت شوف. بوي ها جبدوا لي كاع تاع الدوار هذا واش؟ ايه هاوليك حنا هنايا وهاو رسم هنا وداو لنا شوية. هو راه يقول هذا كاع تاعنا. ايه كيما قلت لك هاي منا نسرين. فكريني بالك اسمها نسيت ولا. روح منا، هاي la limite تاعنا. الشيخ الجيلالي قال لي هام الورق، ها شوف هام لي، ها كلش هاي مسينيه مسينيه وكلش، ها شوف ها. واش داك الشيخ الجيلالي انت؟ واش داك لهذو؟ انا حاجة اللي فهمت، انت واش دخلك انت في الحوايج؟ ومعايا عطاك الامر باه تروح تشوف لي الترابات وتشوف لي الامور. إيه يا الشيخ، انا كلاني قلبي حقروك. ها سينيا معايا، ها وال l'acte، شوف ها وال l'acte. هذو من جبتهم؟ تاع ال notaire. ها شوف هامليك كاع. انايا والله ما نسمح لهم، الا انت تسمح انا ولا غير كراعي كراعك لتما. شيخ انت ما تخسر والو، انا نديك. شنو؟ هضري معاه، هضري معاه. تحصل. كيفاه تديني؟ كيفاه؟ شوف، نديك ديك عند ال notaire، نديك الاخر، دير لي هبه تسيني وعندي les témoins ولا غير خالصين. ندير لك طوبة في راسك، ندير لك هبه. تراك بانيها من الصباح، جايب لي الريحه، هز الخماش تاعك، جايب لي الريحة وتهبل عليا ودير لي déjà. واش دخلك انت صاحبي؟ واش دخلك؟ او دير نقول لك حاجة انت يا ولا انت، نقول لك حاجة انت والله ما تتامن. رمضان يا رمضان وراني صايم، تبانيها غير للخدع. راك حابني ندير لك هبه، يسمى تورث à l'avance. يا شيخ تراك حقرنا. انا نعرف، شوف البلاد هذه انا رحت شفتها. قالوا لي راح يديروا، شوف منا طريق كاين الواد ومن راح يديروا باطيمات. شوف انا غير شفتها هكذاك، نسرين قولي له، قولي له، انا غير شفتها هكذاك عيط لي واحد قال لي شوف غير تسيني انا نجي ندي morceau طرا. سيني انا؟ ماشي انت، غير تسني لي انت وتسني لي الدولة عند ال notaire. شوف راح يديرها كاع، نعطوا له النص. انت تبيعها انت؟ إيه. تبيعها. حنا جدودنا الاولين، جدك اللي انت جدي ولا يا اخي انت بني ماكش جدي، راح تعطيني الورث واخير. انت جدي الاول احمد. علاه اخويا، علاه جدي اللي في المشاكل؟ انت ما لقيت ما دير. est-ce que خدمت خطره في حياتك انت؟ est-ce que هذا الجدود اللي هذا التراب تاع الجدود هذه، جدنا الاول كانوا دارين دعاوي الشر عليها. قال لك يتباع طرف تاع تراب تخرج فيك دعاوي الشر. هذا الناس راهي تجي ترعى. جدنا الاول مسكين. تحكي لي ما بكري، قالت لي بويك جدك الاول جده الثالث والرابع، قالت لي مسكين كان يمشي بالحفاء وياكل التمر بالربعي، كان قادر بالجايب روحه الله يبارك، ويسحب مسكين وياكل ويعرق، صفق يصفق. الداب حاشا كان يضربوا هكذا في الراس يطيحوا. يا مش كيما نتايا. هذا جدودنا الاولين وما مش هكذا، كانوا مساكين يصحاو ويسحروا ويندبوا ويخدموا في الارض ويطلعوا فيها ويكبروا فيها. الارض هذه راهي ناس عليها. حنا الارض تاعنا الشهداء اللي داروا ماتوا عليها، ماشي باش تجي انت تعفسها وتردمها ودير فيها ويدان ونبني ونطلع. وراك شايف روحك الله يبارك وارث. يا بابا انت وش خسرك؟ لا انت الارض هذه ورثتها، انا ثاني نورث. شريتها انت؟ ما شريتهاش. ما شريتهاش، راك تحاسب فيا ولا؟ راني نقول لك جدي الاول، بصح انا خدمت، انا ما درتش كيما انت ركبت وصرعت. انت راكي معاه، انت مبشرك. انا نفهمك. واش تفهميني؟ انا هو راه مصبح يحكي، راه يقول لي حقنا حق ولادك، راه يقول لي خاوتي راهم داخلين معاه في الميسه، راه يقول لي الاخر راه قال له ايه. انا قال لي راني صبت الشارين، قال لي راني صبت شحال من واحد راه مضيع عليا الجهة اللي مليه. قال لي رانا تصوفينا، تروحي انت بنيانك، انا بنياني، والاخرين كل واحد بنيانو، وبابا يعاود كلش. نخرجوا من الزمان. قال لي نعاودوا الباطيمه. نعاودوا الحياه. نعيشوا. هم يخرجوا عمارات ذكيين، عمارة غير شوف منا بالتليفون تقول لها حلي. الاصطناعي. الذكاء الاصطناعي للغباء الاصطناعي. ها هو الغبي هذا، انت غبية. يا اخي كيفاه الذكاء؟ الناس تخدم في الذكاء وانت رايح للذكاء الاصطناعي، راك حاب تسكن هكذا virtuel يعني ده. والله يا الشيخ على سعر افهمني، رانا في 2026 يا شيخ. انا كيما راني نشوفك هكذايا، chapeau بورسالينو، costume trois quarts، كروسه، وانا ولا في السنترا. إيه، لا لا. ولا خبطك بها على الراس. انا رقدت نط، شوف غير رقدت هكذاك نمت روحي في ماليزيا. انا ما فهمش لا ما جانيش هذا طفله وهذاك بوشعور ثاني كيجيني طفله ونزوجك ونجيب ولادك ونلعب بهم. لا يا سفيان دير لي هكا. والله ما تحبوا الرجال انتوما. انا نجري لك بسيك باش نلحقوا وانت يا هارب لي. شينا. شيك. سيك وسيي وسيها وكلش، علاه راك تبل فينا؟ صار رايح تشوي لي قلبي، دخلني في صراع مع العائلة تاعي وتديها وتورثها. احنا في بلادنا. المهم فهمتك انا صاي. فهمتني. حاب ندير لك هبه وتدي حقك. ندي حقي وانا نا من هاد البلاد ونا منك. انت من بكري تقولنا اللي ما يجيبش حقه يروح للعداله، انا نروح للعداله. شو من عداله؟ العدالة باش ندي حقي مع جدودي مع عمومي. تروح مع العدالة مع جدودك ولا معايا انا؟ دوك الا كي تروح العدالة نوقف هناك في الدار الشرع. bien sûr توقف، ما توقف. والله. والله. وتجي دير لي الحبوس وتدي الارض. ايه. سما كي ما نمدلكش تطلعني في دار الشرع. وكيف نبقاو نشوفوا في خيرنا؟ رانا قاعدين وهذه بولاد. راك حاب تخرج للعيب. ماشي لعب حق. هاك لحقنا لدار الشرع. ايه ولا لازم يحكم علينا بالقانون؟ نديها انا نديها. واش تدي؟ في دار الشرع راح تقول لهم باللي بوي ما حبش يعطيني ورثي ولا واش؟ وكيف حتى ولا جوج لا نورث نمدو بعد ما نروح. كيفاش كي انت الورث من الاول راك حاب تكلخني؟ وعلى ما تفرق الناس كل واحد يدي حقه هكذا كيما ايه. وانت علاه ما تردليش؟ واش شقيت عليك انا وندبت عليك؟ انت زدت وحدك. انا déjà عوض لي الزواج تاع امك. انا اعطيني morceau طلب، اعطيني الصوار تاع امك اللي زوجت بها باه جبتك انت. خاطش لو كان نولي لور وحق ربي العزيز الى نتزوج ونجيبكم، لو كان قعدت وحدي نجري في الارض هذه والله جبت ناس واحد اخرى. تما انا نتكريدي. لا ماشي مش مشكل، اسمح لي. بغيت تهرج فيا مال. ما يحبش. ايه ما يحوس الهرج انت. لا حوس الهرج. إيه خلاص دوك نديكلاريو الهرج. تحوس الهرج. هذه هي الذرية، قال جي جي جيب جيبوا واسي. هذه هي الذرية. دوك تفهم مالا. هذوك وقت هذا. يا خوي أنا كاتبك أنا هنايا. والله ما تفوتني حاجة، داير الزمام وكل واحد راني كاتبه واش خاسر عليه. déjà انت ها اللحم البيض ملي كنت صغير تحبي. يا اما خويتي جاي في القران العظيم ماني حاطك واحد المنتب. هضر معايا. يا ذي ارواح ودير الذر، ارواح ودير. ها هذا انا. ايه تصويرتي. هادو شكون؟ سفيان. هادو شكون؟ سفيان ولطفي. هاك عريان هنا انت. بوخنونه. هاو لطفي. بالغمادات بكري ما كانش، ها من les couches تاع الخيط. ها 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 مدر. هذا شكون اللي كان باش هاني كاتبك هنا ودائما داير croix قدامك parce que خايف منك. ها هاي في العيد هذه، هاك بيبيش صغير هنا مع امك الله يرحمه. ها شتا؟ ها ودايرك في القران ده صارف عليك. رد لي سواردي، فهمت؟ رد لي سواردي هم الكواغط هنا والله. لا شوف شوف نهار حكمتك الحمى بعيد الشر عليك. ها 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 والاخر نهار حكمتك الحمى خسر عليك الملايين. هذه نهار ما رحتش العسكر واحد المنتن وهربت بك راجل انايا، كون خليتك رحت العسكر تدربت والله ما راك هكذا. شفت الجافي جاي لي هذاك تحاسب فيا وراكي معاه انتيا. مانيش معاه يا بابا، انا على بليس. الذر روح تحاسبني انتيا. نقول لك حاجة، دوك نتلاقاو عند ال notaire، نروحوا لل notaire، نديك لدار الشرع، نديك لل notaire، واول واحد راح نحيكم من الميراث انت وهي. انا علاه، انا علاه داخله علاه علاه قاعدة معاه طامعه. هو قال لي حقنا خوتكم ما تقول لي والو، خرج طريق انايا. تما انت معاك ما نافونسيوش، ما تافونسيش تولي اللور وندزك à droite، نطيحك à droite، انت ندردبك انت. شفت الواد هذا اللي راهو فيه وراح وهنا ندخك في الواد هذا. هيا خلاص نوض عليا، نوض عليا parce que رايح ندير مشاكل اللي عمرها صرات. انا يا نروح للعدالة، روح للعدالة نتلاقاو في دار الشرع. حطك وقت انا مش توعك هذا. هات لي هنا. انا داير فوتوكوبي. نتلاقاو في العدالة. هذه عندي l'original. هز قندورتك، هز قشابيه هذه البسها. نقول لك حاجة غير شوف parce que راح نتلفك برا. هاك التليفون تاعك، عيط للجوج تاعك، هز ريحتك خطيني. يا الهيبة يا العدالة. دوك تشوف الهيبة. نوض امشي، نوضي انت ثاني معاها. انا حق ربي ما قلت لك ما كان والو، لا حق لا والو، راح لك كلش. ما هدرتش، هو اللي كان حاكمني. هزي قشك وتبعي. قال لي راح تبعية وتروحي تبعية. علاه والله ما دخلني، والله ما دخلني. هو جا من صباعي بلعت فيا. هاي تصويرتك انت، ها تصويرتك صغيرة تشطحي في العرس. ها نحيك من زيه عندي. نوضي تبعية تبعية مادام تبعية دبر راسك. نوضي معاه، نوضي بنتي parce que انا رايح لل notaire. دوك انايا نمحيكم انتم من الورا. اليوم نفرقكم، نوري لكم الطبيعة الخامجه اللي تعلمتوها. لا ولا زوج هم قالوا لي باللي راهم الزر تاع دوك يرهجوا بويانهم. هذا نخاف منه، دوك ماشي تدخل عندي ندير barrière ونسكروا. بعد سفيان الشر يا الشر يا سفيان الرهج هذه يا ودي الشيطان هذا، وراح جابهم وجاب وحق. نعيط لل notaire انا صاحبي، نروح لعنده اليوم نحشو قبل ما يحشني. يوم زيا جا قال لي يا واحد انت ربي الذرية والله ما زلت صمت هنا يا سفيان. هات الباطه هنايا يا خا ترى مع سفيان. ها هذا مش بني انا هذا يا ودي جا شوف عينيه ماهمش قد من نهار مستوحي منه، وانايا مستوحي منه. ها شوف كون خليته هكا الكلب تنفخ، كون خليته هكذايا وانا قاعد نجري فيه ونطهر فيه ونزوج فيه. ها والاخر هذاك ما جاش. ها هي خلي يا خوي يو عمره جاب حاجة مليحة سبحان الله. ديما هكا يدير لي وانا والله شعره ونروح معاه نسخي. بصح والله غير الشيطان يو جبدهم من هذا déjà التراب والله ما كنت على بالي به. خلي دوك نروح نشوف التراب هذا جبدوه. نمس ويشبه لي شوية، هو يشبه لي كي كنت انا صغير. بصح الشيطان يخدم لي على راسي. ها انا ما كنتش نعرف باللي هذا التراب والويدان تاعنا. نروح نثبت. نزيد نواسيهم وهو ندير له الخلعة تاعو. هات لهنا الصندوق دايرو في القرعان باه يعرف واش راهو صاري. نبدل لهم البلاصة خاطر يجي لازم نبدل المفاتيح، نبدل كلش. الشيطان.